بسم الله الرحمن الرحیم۔ अस्सलामुअलैकुम मुअज़्ज़िज़ नाज़रीन, आप देख रहे हैं ओपीडिया यूट्यूब चैनल। اللهم إني أسألك بفضل بسم الله الرحمن الرحيم، وأسألك بجلال وثناء بسم الله الرحمن الرحيم، وأسألك بهيبة بسم الله الرحمن الرحيم، وبحرمة بسم الله الرحمن الرحيم، وبجبروت وملكوت وكبرياء بسم الله الرحمن الرحيم، وبعزة وقوة وقدرة بسم الله الرحمن الرحيم، ارفع قدري بسر بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم يسر أمري واجبر كسري واغن فقري وأطل عمري مع الصحة والعافية بفضلك وكرمك وإحسانك يا من هو كافها يا عين صاد حاميم عين سين قاف ألف لام ميم ألف لام ميم را ألف لام ميم صاد بسر اسم الله الأعظم الله لا إله إلا هو الحي القيوم العلي العظيم ذو الجلال والإكرام. أسألك بجلال الهيبة وبعزة العزة، وأسألك بكبرياء العظمة وبجبروت القدرة أن تجعلني من الذين لا خوف عليهم ولا هم يحزنون. وأسألك بحسن البهاء وبإشراق وجهك الكريم أن تدخلني برحمتك في جنات النعيم يا رب العالمين. اللهم أسألك بسر هذا كله أن تقضي لي جميع الحاجات، وأن تطهرني من جميع السيئات. اللهم إني أسألك بفضل بسم الله الرحمن الرحيم، وأسألك بجلال وثناء بسم الله الرحمن الرحيم، وأسألك بهيبة بسم الله الرحمن الرحيم، وبحرمة بسم الله الرحمن الرحيم، وبجبروت وملكوت وكبرياء بسم الله الرحمن الرحيم، وبعزة وقوة وقدرة بسم الله الرحمن الرحيم. ارفع قدري بسر بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم يسر أمري واجبر كسري واغن فقري وأطل عمري مع الصحة والعافية بفضلك وكرمك وإحسانك
يا من هو كافها يا عين صاد حاميم عين سين قاف ألف لام ميم ألف لام ميم را ألف لام ميم صاد بسر اسم الله الأعظم الله لا إله إلا هو الحي القيوم العلي العظيم ذو الجلال والإكرام أسألك بجلال الهيبة وبعزة العزة وأسألك بكبرياء العظمة وبجبروت القدرة أن تجعلني من الذين لا خوف عليهم ولا هم يحزنون وأسألك بحسن البهاء وبإشراق وجهك الكريم أن تدخلني برحمتك في جنات النعيم يا رب العالمين. اللهم أسألك بسر هذا كله أن تقضي لي جميع الحاجات وأن تطهرني من جميع السيئات. اللهم إني أسألك بفضل بسم الله الرحمن الرحيم وأسألك بجلال وثناء بسم الله الرحمن الرحيم وأسألك بهيبة بسم الله الرحمن الرحيم وبحرمة بسم الله الرحمن الرحيم وبجبروت وملكوت وكبرياء بسم الله الرحمن الرحيم وبعزة وقوة وقدرة بسم الله الرحمن الرحيم ارفع قدري بسر بسم الله الرحمن الرحيم